هاي يا بنات، ازيكم؟ النهاردة هتكلم معاكم عن طريقة تطبيق البروتين في البيت. لو مش هتقدري انك تروحي للكوافير او انك تجيبي متخصص البروتين في البيت عندك، هعرفك ازاي ممكن تطبقي البروتين في البيت بمساعدة حد. او لو كنتي انتي متمكنة في شعرك كويس وبتقدري انك تقسميه بنفسك، هعلمكم ازاي ان انتوا تعملوه يعني. هنتكلم عن الادوات اللي هنستخدمها وطريقة تطبيقها ايه. لازما عشان نطبق البروتين نكون قبلها ب3 أو 4 أيام مانعين أي زيوت أو كريمات، عشان الشعر يقدر إنه يستقبل مادة البروتين، ما يبقاش في حائل ما بينهم. هنستخدم أول حاجة شامبو جونسون أو الكلاريفاينج. بس الكلاريفاينج ده بيستخدمه المتخصصين، هو بيكون غالي شوية، اللتر بتاعه عامل حوالي 250 جنيه. فالأسهل أو الأوفر يعني مادام هنعمله في البيت هنستخدم البديل ليه، وهو الجونسون. أنا عن نفسي طبقت الطريقة دي وما فرقتش معايا في النتيجة. هنستخدم الجونسون وسشوار للشعر، وفرشة لتوزيع مادة البروتين، والإناء اللي هو بتاع الصبغة اللي بيتباع بره ده، أو ممكن طبق صيني مثلا نستخدمه برضو بديل ليه. وهنحتاج جوانتي عشان الإيد، وهنحتاج كمان البروكاب، وهو مش غالي يعني، سعره حوالي من 80 ل100 جنيه على حسب المكان اللي هو بيتباع فيه. ولو مش عندك البروكاب او ما عندكيش امكانية انك تجيبي البروكاب، هعرفكم في الفيديو ايه البديل ليه. وهنحتاج كمان بيبي ليس تكون حرارتها 230 درجة او 470 فahrenheit، ما تكونش اقل من كده. لازم أن تكون الحرارة بتاعتها عالية، عشان ده بيفرق كتير في النتيجة بتاعت البروتين في الآخر. النتيجة بتتوقف على البيبي ليس، وهي من أهم الخطوات في تطبيق البروتين، سواء كانت البيبي ليس سيراميك أو تيتانيوم. وكمان هنحتاج مشط البنطة، اللي هو بيكون مشط رفيع وسنونه رفيعة خالص كده ولازقة في بعض شوية، زي الصورة كده. وهنبتدي دلوقتي ان انا اقول لكم الخطوات ايه. اول خطوة، هنغسل الشعر كويس جدا بالشامبو من 3 ل4 مرات، وهننشف الشعر بفوطة وننشفه بسشوار لدرجة 100%، يعني اللي هو ما يكونش الشعر فيه مية خالص، يعني يكون الشعر جاف تماما. وهنحس ان الشعر ناشف جدا، بس عادي ده طبيعي يعني، عشان الشعر دلوقتي بيكون خالي من اي زيوت طبيعية او اي زيوت خارجية. هتقابله صعوبة شوية في تقسيمه، بس مش مشكلة يعني، هتعديها. بعد ما هننشف الشعر هنبدأ نقسم الشعر ل4 أجزاء، ولو كان الشعر طويل أو تقيل هنقسمه ل8 أجزاء، يعني كل ربع بقى الجزئين كده. وهنبتدي نوزع مادة البروتين فيه بفرشة الصبغة بنسب، يعني هنقسم الخصلة ل3 أجزاء كده، هنوزع في كل جزء بروتين بالفرشة بحيث ان الخصلة كلها تكون اتوزع فيها بروتين. هنقسم مثلا من اول خصلة من فوق، وبعد كده نص الخصلة واخرها. هنبتدي نمسك الفرشة هنحط فيها البروتين ونوزع في ال3 أجزاء بنسب متساوية. الخطوة الجاية لازم نستخدم المشط البنطة في كل خصلة بعد ما بنوزع البروتين. هنمشي مشط البنطة على الخصلة بحيث اننا نطلع اي بروتين زيادة، عشان ما يبقاش البروتين كتير في الشعر او قليل، لانه لو كان كتير ده يسبب سقوط للشعر. ولو كان قليل مش هتلاقي الشعر مفرود، وممكن تلاقي فيه يعني التمويجة بتاعت الشعر العادية. دلوقتي الشعر الطبيعي دلوقتي يعني الشعر الطبيعي بتاعنا موجود وليه وزن. لو انتي دلوقتي بتضيفيله المادة، فالمادة لو تقلت
هتسبب تساقط. يعني لو كترناها دي هتخلي الشعر يتساقط، لان وزن الشعر بيزيد. ولو قليل برضو هتأثر على الخصلة ان هي ما تبقاش ليس زي بقية الشعر بعد كده. يعني لا كتره ولا قلته، كويس الوسط. هنحاول ان احنا نوازن في التوزيع، لا زيادة ولا قليل. والمشط البنطة ده هيطلع اي زيادات من كل خصلة لحد ما نخلص الشعر كله. ودي كده كانت مرحلة التوزيع. هنيجي للخطوة الجاية هنستخدم فيها البرو كاب او البديل اللي كنت قلت عليه في اول الفيديو. ولو مش هتقدر انك تجيبي البرو كاب هتعملي ايه؟ هتستخدمي البديل اللي هو ورق الفويل والسشوار. هنحط ورق الفويل عادي يعني على الراس، ونستخدم السشوار ده بديل البرو كاب. ورق الفويل سهل ان احنا نجيبه من اي مكان، مش صعب يعني. وهنلف شعرنا زي ما هو موجود في الصورة كده، وهندخل الشعر في البرو كاب او البديل اللي هو الورق الفويل والسشوار يعني. وبنسيبه حوالي من نص ساعة لساعة على حسب نوع الشعر. يعني لو كان شعرك مجعد او كيرلي ممكن تسيبيه نص ساعة، ولو كان الشعر افريقي او خشن سيبيه ساعة. وبعد ما الوقت ما يخلص هنشيل البرو كاب او الورق الفويل، وهنبدأ نسرح الشعر على طوله عشان لو كان في اي كسرة من البرو كاب وانتي لما تتفرد، هتفرديها بالمشط يعني. وهنسيب الشعر حوالي 10 دقايق قبل ما نبتدي الشغل. هننشف الشعر باستشوار قبل خطوة البيبي ليس. هننشفه بنسبة 70%. يعني مش هننشف الشعر خالص من البروتين، لا يعني هننشفه بس شوية، بس مش خالص. الخطوة الجاية وهي أهم خطوة في تطبيق البروتين بتاعة البيبي ليس، لازم تكون حرارتها عالية زي ما قلت، بتفرق نتيجتها بنسبة من 70 ل80%. لو هتستخدمي مكوى حرارتها مش عالية فما تستخدمهاش يعني، بلاش، عشان مش هتلاقي النتيجة عجباكي. حابة طبعا ان انا افكر البنات، لان مش كلهم عارفين يعني في انواع البيبي ليس. بس في بيبي ليس كتير مضروب في السوق، بيكون اسعارها مختلفة، بتبتدي ممكن من 100 جنيه ل300، ودول حرارتهم مش عالية. والبيبي ليس اللي درجتها عالية بتكون اسعارها من 500 ل800، وفي اعلى كمان. آه هنبدأ ان احنا نكوي كل خصلة من 7 ل10 مرات. ولو كان الشعر افريقي اللي هو الشعور الصعبة، هنكوي الخصلة الواحدة 15 مرة لحد ما نحس ان البروتين اللي بنستخدمه ساح في الشعر والشعر تشربه. يعني هنسيح المادة اللي احنا بنحطها بدرجة حرارة البيبي ليس. انا مش حابة ان انا اتكلم عن الانواع لانها بتختلف من وقت للتاني، بس اكيد لو فكرتي تعملي البروتين بنفسك هتشتريه من حد في جروبات كتير على الفيسبوك او صفحات بيبيعوا البروتين. فانت لما تيجي تنوي تشتري هتتواصلي مع المتخصصة، هتعرفك الانواع ايه وايه النوع اللي يناسب شعرك. وممكن تبعتلهم صورة لشعرك وهي بتعرفك هيحتاج كم ملي من البروتين. يعني ممكن لو شعر مثلا لحد الكتف ياخد حوالي من 100 ل150 ملي، على حسب برضو كثافة الشعر إذا كان تقيل أو خفيف أو طوله يعني. وكل ما كان الشعر بيطول كل ما نسبة البروتين بتكتر. هرجع تاني لكلامنا. بعد ما نخلص الشعر بالبيبي ليس هنلاقي ان في مواد بتكون خفيفة مش بتحتاج مجهود في الكوي، وفي مواد بتكون تقيلة بتحتاج وقت على ما المادة بتسيح بالبيبي ليس والشعر يتشربها. هنخلص الشعر كله، هنسيب الشعر حوالي ربع ساعة أو نص ساعة يكون هادي من حرارة المكوى. أكتر خطوة هتاخد منك وقت هي البيبي ليس، لأنها بتاخد وقت طويل، وخصوصا إننا بنعيد أكتر من مرة.
وهنغسل الشعر بمية فترة مش سخنة ولا هي ساقعة. هتبدأي تحسي من وانتي بتغسليه ان ملمس الشعر اختلف، بقى انعم كتير عن الاول. هتكوني جايبة طبعا المجموعة بتاعة عناية الشعر بعد البروتين، اللي هو شامبو وبلسم وحمام كريم، اللي بعد البروتين، مش اي انواع يعني. وهتغسلي شعرك بالبلسم بس اول مرة، ما تغسليهوش بالشامبو. هننشف الشعر باستشوار. لو كنت مستعجلة وعايزة تشوفي النتيجة، هننشف على البارد، ما يكونش الهوا سخن، وان شاء الله النتيجة هتعجبكم. وحابة كمان ان انا اقول لكم على كذا حاجة بعد كده عشان تحافظي على شعرك بالبروتين لأطول فترة ممكنة. لازم تستخدمي مجموعة عناية الشعر اللي بعد البروتين من شامبو وبلسم وحمام كريم. ما تحاوليش تغسلي شعرك في الأسبوع أكتر من مرتين. وانتي بتغسلي الشعر اغسليه على وضعه زي ما هو ليس، ما تحاوليش انك تكسريه، لانه بيكون في اضعف حالاته عشان ما يسببش اي تكسيرة في الشعر. وانتي كمان برضو بتنشفيه، هنطبطب بالفوطة عليه زي ما هو مفروض برضو، وهنسيب الشعر لحد ما ينشف. او لو كنتي مستعجلة نشفيه باستشوار البارد، ما يكونش سخن برضو. وما تناميش وانتي شعرك مبلول عشان ما يعملش كسرة، ولا تلمي الشعر وهو مبلول بتوكة برضو عشان ما يكسرش. وهتكلم معاكم برضو بصراحة، هو البروتين طبعا اختراع، حاجة كويسة جدا. الشعر عموما لما بيتعمل بيفرق جدا في النفسية، بس أكيد ليه آثار جانبية، أو يعني ده من وجهة نظري أنا برضو. أنا هقول اللي قدامي، يعني أنا عملت لأكتر حد من قرايبي، فالبروتين بيسبب نسبة تساقط. وزي ما قلت في أول الفيديو، إن الشعراية بتتقل بالمادة، وممكن تكون البصيلة بتاعة الشعر نفسها ضعيفة فتلاقيها وقعت. طب هنعمل ايه عشان نوقف التساقط لبعد البروتين؟ هنستخدم سبراي أكرينال. أكرينال منتجاتها معروفة جدا، سعرها حوالي من 120 ل130 جنيه. وده بنستخدمه على فروة الراس نفسها عشان تقوي من البصيلة. وفي كمان سبراي أقل شوية اسمه ليندو، ده عامل حوالي 60 جنيه. انتي يعني لما هتستخدميهم هتبقي انتي كده عملتي شعرك بروتين، مش هيسبب لك تساقط آه خالص. يعني هو كده كده الشعر المفروض ان هو بيكون له نسبة تساقط طبيعية في الأيام العادية، حتى لو مش عاملة بروتين يعني. في دكاترة بيقولوا النسبة الطبيعية بتكون 100 شعراية في اليوم، فمش هتلاقي الشعر بيقع لو انتي ما استخدمتيش يعني السبراي ده. ده كل اللي انا كنت عايزة اوضحه لكم عن البروتين من قبل البعد. واسفة لو كان الفيديو طويل، بس عشان حبيت ان انا اغطي كل الموضوع باستفساراته. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب لقناتي عشان تشوفوا كل الفيديوهات بتاعتي. ولو في اي استفسار اكتبوهولي في كومنت وانا هرد عليكم. وكمان لو في اي مواضيع حابين ان احنا نتكلم فيها، اكتبوها لي في كومنتس. اشوفكم على خير الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة.